الناس في ذنوبهم إله الأمر علي الأسر لا كرنا في المساء شافع الناس في المغربين حسب عزم القاضي انتصار بدري وبقيت مسار شافع الناس في المغربين الهم والكسل كيف سعد ليت الصفي إلى القوم علينا في المساء الفوخ خمسين ضبع عمري ذات ماشي بالوطن بغير زاد يوم يضرب جلس المزاد يوم يضرب جلس المزاد ما حالي وما بغي فيه لكني عندي أمل في الموصول باب الأمان حال القول لم يهمل وحال القول لم يهمل عيسى جلاب الغرب فيه هذا كامل خير البشر بقدوم زال كل شهر وفي خمسين اثنا عشر وفي خمسين اثنا عشر إلى حلول الماء من طفيل ولا ألقوا بعلى الأسر فكرني بالمسار رشد بلا امتراء عاش